ورحمة الله وبركاته. طبعا لأن غرض الصبح الصدري والقميص والقصة، هاي الفالينة، هاي الجوارب، هاي الماسك الكمامة، وهاي الصوار، وهاي مالت الشعر ما، وهاي الساعة، وهاي المناظر، هاي الجنطة، وهاي فيها الكتب، الجنطة الكبيرة، هاي بيها الأكل. لازم تشترون بس الحليب، الكيكة هاي، النستلة هاي، الحليب، الكيكة هاي، النستلة هاي، بسكت هذا. وها هي انتهى ويانا، هسه خل اشوفكم. وهاي مالت الصبح اخذها ويانا المدرسة. هذا مالت الغرض اللي طلع لي باللعبة. اوكي هسه اشوفكم. انا طبعا هذا المحفظات موبايل، هنا حاطه ما اعرف شنو تحطون، بس اذا تريدون انتوا الكتروني حطوا ايباد، ايبادي هذا اشياء. هاي الكتب قراءة، هاي دفتر القراءة، هاي كتاب الرياضيات، وهاي الدفتر مال الانجليزي، هاي النشاط اخوي طبعا جاي يلعب، هاي الفرنسي لحد الان ما ماخذين. هاي اول يوم لي.